عالكيف على كيف سويعة نرافقكم فيها اليوم. دونك تلقاو لي روبريك اللي مساسين بيهم العوج زابينغ تيلي كوموند. ضيفتنا باش تكون رانيا قليل لا فونداتريس دو ماغازين فيمينان ديدان واللي il a été lancé il y a quelques jours. نحكيو على تفاصيل الماغازين هذيا بعد شوية مع ضيفتنا. عالكيف tout de suite باش نستقبل ضيفتي رانيا قليل لا فونداتريس دو ماغازين ديدان. عالكيف Didan, c'est le nouveau magazine électronique féminin. Chiarou Didan, le royaume de toutes les femmes. Le lancement sar نهار 10 septembre. Un magazine اللي يهتم بكل ما يخص المرأة التونسية. باش نحكيو في تفاصيل مع رانيا قليلة. وسهلا بك رانيا. عسلامة عايشة كريم. Alors, donc فكرة le magazine déjà كيفاش جات؟ باهي ساعة tout d'abord أنا كنت نعيش في فرنسا. هبطت هوني لتونس كي نجي نشري حاجات ما نلقاش شوا. كي نجي ما نعرفش انا مثلا باش نجي نطيب حاجه ما نلقاش شوا. كي نجي ندخل لي ماغازين فيمينا اللي موجودين معناها سور انترنت ولا الماغازين ان بابي ما نلقاش شوا. نلقى لي غراند مارك. كاين لي غراند مارك يحكيو كاين حاجات على البرا ما ثماش حاجه ديجي سبيسيالمون للمراه التونسيه ديجي على فام تونيزيان سبيسيفيكمون. دونك قلت علاش لي بوركوا با معناتها علاش ما نحلوش ماغازين خاصه بالمراه التونسيه تعتني بمشاغلها كل ما يتعلق بالمراه كسوا في الكويزين مود بوتي هذيك حاجه ايفيدونت. وزاد لي زيتود كي دوف اتر موني على المراه التونسيه علاقتها مع راجلها صغارها سا فامي. دونك دي زيتود في البسيكولوجي في السكسولوجي في الامور دونك في السانتي لي مالادي لي بريفونسيون. دونك كل ما يتعلق مي فريمون بالمراه التونسيه بالاخص معناه. نقول pourquoi pas. دونك من هوني لا نيسانس نتاع لو ماغازين ديدان. اما بون كي تقول لي انت معناها ما تلقاش اللي تلاوج عليه في لي زوتر ماغازين فيمينا نقول لك مي انتوما شنو اللي يميزكم بلوتو على فام دو تونيزي فام مغربيين وغيرهم من لي ماغازين فيمينا اللي موجودين في تونس؟ كيما قلت لك انا قبيله قلت لك المراه التونسيه مونك دانفورماسيون. دونك مونك دانفورماسيون سادير ثم دي انفورماسيون مي خاصه كيما حكيت لك بالمراه التونسيه سبيسيالمون ما تلقاش. شنو اللي يميزنا على لي زات ماغازين سي كو حاجه ديجي للمراه التونسيه كهو معناها تلقى كما قلت لي فام دو تونيزي تلقى دي زات ماغازين بتدخ يحكيو على كل شيء. يحكيو على المراه التونسيه يحكيو البرة لا فام اوروبيان لي غراند مارك شنو منين نجم تشري من لي غراند بوتيك البرة في امريكا في فرنسا في غيرهم. لكن حاجه في متناول الجميع في الفئات الكل. تنجم اي مراه تونسيه تشري كل حاجه. تنجم اي مراه تونسيه تاخذ الفخفي هذاك. اي مراه تونسيه اما جو فو دير لي روبريك سي دي كلاسيك معناتها سانتي ديكو بوتي. باهي هما صحيح هذوما دي روبريك كلاسيك كيما تو لي زات ماغازين. لكن عندنا دي روبريك كيما بسيكولوجي لي زيتود هذوما اللي فعلى على البوبولاسيون تونيزيان. هذايا تنجم تقول روبريك جديده. نحنا نتصلوا ديما باللي سبيسياليست نتاعنا وهما اللي يعطيونا يمدونا بالمعلومات نحطوهم سو فورم دي ارتيكل يكونوا معناها فايده للمراه. Vous allez collaborer مع des experts في مواضيع معينة. Exactement. D'ailleurs أنا عندي des experts نتعامل معاهم en freelance, des gynécologues, des psychoanalystes, des psychologues, etc. Donc تنجم تدخل السيت ثم déjà une étude على الفيرجينيتي معناتها أنت بو في تونس توا. Donc موجودة هذه une étude عملتها أميرة العدوز c'est une psychanalyste في donc هي معناتها خدمتها على تونس. ثم une rubrique واحدة أخرى اللي هي جديدة voix on حاجة جديدة. D'accord. أنا juste أنت عطيت un exemple de sujet parmi d'autres معناتها باش نقول لك اليوم المرأة التونسية peut-être زادة فما حاجات أخرى تم خاطر المرأة التونسية فماش كان المرأة اللي تنجم يكونوا مشاكلها هذوكم فما مرأة اللي تعاني من برشا مشاكل أخرى معناتها. صحيح. pas uniquement ça je veux dire. لا pas uniquement ça. نحن عطينا exemple معناها parmi d'autres. معناتها entre autres pardon معناتها تلقى دي زيتود على حاجات اخرين. على المراه مع صغيرها كيفاش تربي صغيرها. على المراه مع امها مع حماتها مع حتى في الكوتيديان نتاعها ليمونسيباسيون دو لا فام كيفاش المراه ولات هي والراجل كيف ثم مساواه. تري بيان. باش نسالك دونك شنو هما لي بوزوان نتاع المراه التونسيه اليوم اللي تنجم تلقى روحها في لو ماغازين ديدان. رانيا قليل مازالت ضيفتنا ومازالت بحذنا في على كيف على اكسبريس اف ام.
على الكيف. ماضي 3:37 دقيقة نكملوا نحكيو على لو نوفو ماغازين الكترونيك فيمينان ديدان. مازال باحثين على فونداتريس رانيا قليل. حكينا شوية على لو كونسيبت، على الفكرة، على لو كونتوني دو ماغازين. اليوم كي تقول لي سي ان ماغازين كي ريبون او بوزوان نتاع المرأة التونسية، شنو هي اكزاكتومون اليوم اهتمامات المرأة التونسية؟ احنا دايوغ اوني بوليفالونت، معناها المراه التونسيه تحب كل شيء وتبارك الله عليها في كل شيء. دونك سي ال فو اكسيلي حتى في لي دومين نتاع الرجال تحب معناها تكون هي البيونيير في كل شيء وهي الاولى. دونك احنا نلقاو في البون بلان ديجا في الروبريك نتاع السيت ثم روبريك اسمها بون بلان فيها لي زوفر دومبلوا. دونك فيها لي زوفر دومبلوا اللي خاصه زاده بالمراه. دونك ديجا هذه من المشاغل نتاع المراه الخدمه، خاطر ولينا توا الراجل كي المراه زوز يد واحده ماهاش تصفق. الراجل لازم يخدم والمراه لازمها تخدم. دونك ديجا هذيك اون ريبون ا سو بوزوان. عندك البوزوان الاخر لوكاسيون، هي مش بوزوان مي لوكاسيون ايفونت. المراه زاده كيما الراجل يحب يشري دار ويشري ويعمر يشري كهرباء اكزاكتومون. المراه زاده كيف تلقى كل ما يساعدها. تلقى في البواتايدي في بواتايدي زاده مشاغل المراه شنو ابار لومبلوا ابار السكنه. عندها مشاغل المراه تحب تهدي كادو راجلها، تحب تهدي كادو في الكادو دو مارياج، تحب في سان فالونتان في دي مير كذا. عندنا الروبريك هذه بوات ايدي فيها توت لي زيدي اللي نلقاهم تنجم تعاون المراه. هذا بالنسبه في البون بلان. لي بون ديستيناسيون اوسي لي بون ادريس وين تنجم تخرج عائلتها. شنو ما لي بون ادريس مش كان في تونس الكبرى خارج من تونس معناها في عود ما تقعد تمشي تحل جوجل هاو تحب تشوف البلاصه الفلانيه، هاو تحب تشوف اللبسه الفلانيه، الملاجي هذيا هاو عندها وجيعه في ما نعرفش انا لا مالودوها وعندها كذا كيفاش معناتها الوقايه من المرض هذا لا بريفونسيون تولي تحدي تلقى فيها كل شيء. داكور. عنا سامحني جوست باش نحكي نحكي شويه على الروبريك فوا ان اللي هي زاده نوفيل روبريك كيما نقولوا بتي فورم صغير للمراه ولا حتى الراجل زاده، خاطر هو ينجم كي لاسكيل فا بوزي لا كيستيون باش يبدا انونيم. دونك ينجم حتى يحب يسوفي باسي اكزاكتومون بور اون فام. دونك يبدا عنده سؤال في اي موضوع il peut poser la question ونحن ما نفيشيوه على سيت كيما نتصلوا بالسبيسياليست الكونيسور اون دومين في الدومين اللي هي المراه تحكي عليه معناها الكيستيون ونحن نجاوبوه. بالطبيعه ثم فيريفيكاسيون في الباك اوفيس خاطر ما تعرف ساعات كلام سافا با ولا حاجه. دونك من بعد يتافيش الريبونس كي بتي فورم حاجه جديده معناها في السيت. دونك نفهم كلامك اللي ديدون ماهوش ممنوع على الرجال. ليه با دو تو. تي بالعكس انا نتصور الرجال باش يدخلوا اكثر من نساء. ديما نقول الرجال باش تمشي تنس اكزاكتومون تبدا تحب تعرف شنيا عنده، خاطر الراجل عنده امه واخته مرته. دونك الراجل اليوم يبو سو سنتير اكسكلو وقت اللي فما ماغازين فيمينا وما فماش فريمون ماغازين يهتم بنفسيه الراجل ولا ها. علاش؟ خاطرنا المراه عندنا احنا دولاب اكثر من الرجال. نحن تبارك الله علينا نحن نحبوا احنا في كل شيء تلقانا في الدومينات الكل عندنا، خاطر واحنا زاده اوني بلو كونسيرني في البسيكولوجي في لي زيتود. خاطر الرجال جينيرالمون عرفتك اللي ثم معناها مش كيما نساء نحبوا نقراو نحبوا ندخلوا لك الارتيكل الفلاني نحبوا نقراو ليتود فلانيه نبداو نطبقوا الحاجات اللي نشوفوها نطبقوها على رجالنا وعلى رواحنا معناها اوني بلو سينو. دونك نفهم من كلامك رانيا اللي ديدون سي ان ماغازين اللي النساء الكل ينجموا يلقاو فيه رواحهم معناتها بو امبورت انت كيفاه ان ابارونس ولا حتى طبيعتك والكل تنجم تلقى روحك في ديدون. اي دايوغ اللي لفت انتباهي سورتو سي النساء اللي كانوا حاضرين في الكونفيرونس دو بريس واللي peut-être ينجموا يمثلوا الاطياف نتاع النساء الكل كي peuvent se retrouver في ديدان. جو في سيتي كلكو نوم باش نفهموا معناتها النساء اللي كانوا حاضرين واللي هما كل وحده في دومينها، كل وحده اليكسل في حاجه. فما اميره يحيوي، فما محرزيه العبيدي، فما بثينه بن يغلين، فما وفاء بوكيل. دونك نساء مختلفات وكل وحده بارزه في مجالها. C'était un petit peu ça l'idée في الكونفيرنس. صحيح اكزاكتومون. انا ليدي سيتي حبيت لي انترفونسيون نتاع نساء لي فام زيدول في تونس. حبيت واحده تحكي على الفام لا فام بوليتيسيان تونيزيان، حبيت واحده تحكي على الفام بصفه عامه معناها تكون ممثله عن وزاره المراه باش تحكي على المراه بصفه عامه وقيمتها في المجتمع التونسي، وحبيت تحكي على لو بوزوان دو لا فام تونيزيان البسيكولوجي والكوتشينغ بروفيسيونيل
بروفيسيونيل مع دايوغ مع مدام ألفة خليل عارم كوتش بروفيسيونيل. دونك حبيت نلم كل شيء معناه لي دومين الميادين الكل اللي المرأة تنجم تختص فيهم المرأة التونسية. حبيت نجيب اون سبيسياليست اون كونيسوز ان دومين باش تحكي عليه وتحكي على وعنا زاد مدام هند شاوش معناها هي دايوغ ألفة بوكيل ما جاتش وفي بوكيل سامحني ما جاتش. دونك جات مدام هند شاوش دايوغ elle était invitée معنا وحصل لي شرف كي هي عملت الانترفونسيون معناها. دونك وكيما نعرفوا مدام هند شاوش معناها في الغالي كانت اول امراه تونسيه معناتها حكيت على المراه التونسيه وقيمه سبور معناتها بالنسبه للمراه التونسيه. دونك نحن دونك هذه كانت ليدي هكايا معناها حبيت جو توش تو لي دومين معناها من خلال لي انترفونسيون من خلال الكونفيرونس دو بريس. دايوغ حتى الحضور كانوا من الفئات من جميع الفئات معناها خاطر حبيت تكون معناتها كيما نقول اي امراه تونسيه بو سيدونتيفي في ديدان من كل الفئات اكزاكتومون من كل الفئات. دايوغ احنا ماناش باش نقفوا حد الهوني من بعد باش ندخلوا باش تطلع ان شاء الله فيرسيون بابي ومن بعد باش ندخلوا للمناطق ان شاء الله الداخليه وباش معناتها نحسوا المراه اللي ما تنجمش حتى توصل لها الالكترونيك ما ينجمش توصل لها الانترنت اللي ما عندهاش حتى تليفون اللي ما عندهاش حتى ميم حتى غيزو في تحس معناها تكون ديدان قريبه منها حتى بالاوراق حتى بالكلام معناها. دونك تري بيان. دونك انت ديريكتومون رانيا جاوبت على سؤالي اليوم. دونك عصر التكنولوجيا دو ليدي دو فير ان ماغازين ان ليني معناتها مي سينون تخمو في اون فيرسيون بابي. اي هذه حاجه ايفيدونت ما نجموش نعملوا ماغازين من غير ما نخرجوا البابي الكترونيك. سا سي سور خاطر توا دو نو جور معناتها الانترنت كي اون فوغ واكثر حاجه يستعملوها توا العباد بوبولاسيون. مي زاد البابي on peut pas se voiler la face. ما نجموش نقولوا توا البابي ما عادش معناها برشا عباد مازالت تقرا برشا عباد تشري في لي جورنو مازالت من لي كيوسك برشا عباد تستعمل البابي heureusement d'ailleurs exactement. دونك وديما جينيرالمون بابي تخرج حاجه مزيانه خير جينيرالمون. فما ناس اللي استانست تحس لو بزاف باش تمس انا بيدي استانست مع ما نجمش حتى بكري ما نجمش نقرا نحل ليفغ نحلو ان بي دي اف معناتها لازم نكتب في يدي معناها. سينون بور فينير دونك رانيا قليل ذكرنا بالسيت السيت هو www.didan.com.tn والباج فيسبوك ديدان تلقى ميديا اكتواليتي. دونك فيها كل شيء توت لي اكتواليتي فيها زاد روبريك اكتواليتي معناتها بار الفام. دونك فيها كل شيء وعندنا زاد اون ابليكاسيون موبيل ديدان على فيرسيون اندرويد. دونك اي او اس مازال باش تخرج ان شاء الله فيرسيون تو بور لو مون اندرويد. دونك فيها ميني سيت معناها فيها حاجات اخرى اللي مش موجوده في السيت زاد. Très bien, donc ça y est, ça le lancement وقاعدين donc الناس déjà تبع le site et l'application. Exactement. Et les premières retombées هكا اللي الحمد لله قاعدين نتبعوا على جوجل اناليتيكس ثم plusieurs clics plusieurs sessions في السيت الحمد لله معناتها de plus en plus. Très bien, donc très bien, donc bon courage. Merci beaucoup Aïcha, merci على الاستضافة. Aïcha, c'est gentil. Nakali, la fondatrice du magazine Didan, le nouveau magazine électronique féminin. Et avec elle, faites comme l'interview, تنجموا تلقاوها en podcast sur le site radio expressfm.com tout de suite.